سلام سلام البنات، وش حوالكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا الكلكم بالف خير ونعمه يا ربي. قبل كلش هكا صليوا معايا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صليوا عليه هكا الكل مع بعضنا، نربحوا هكا اجر ليا وليكم. اليوم جيت نشارك معاكم نهاري في الكوزينة. نهار هذا هو نهار لحد normalement. درت معاكم وصفه ياسر ملاحة. درك نهضر لكم على المقادير، راهي بدات déjà تمشي في الفيديو. النهار هذا انا صايمه فيه، بقيت غير انا صايمه في الدار. نبدا معكم بالمقادير تاع الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا لي، درت غرايف، شاركت معكم déjà العسل تاعها كيفاه طيبته في فيديو اللي قبل هذا، وصفه اللي قبله شاركت معكم العسل. شوفوا لي، حطيت كيما هكا، حطوا 3 كيلات تاع سميد. نتوما تنجموا تعملوا بالكاس والا بنص كاس، l'essentiel اي حاجة تنجموا تكيلوا بها. كيما شفتوا الفرينة انا كيلت بعيني، mais على 3 كيلات سميد حطوا كيله تاع فرينه. انا هكا tellement موالفه حطيت بعيني، الحق تاع ربي. وزيدوا معاهم رشيشه ملح، نصف مغرف هكا صغيرة، باش ما تجيناش ماسطه. وتانا حطوا الخميره تاع الدار، خميره الخبز. ومعاهم تانا مغرف ولا مغرف ونص تاع سكر، سكر عادي تاعنا. وهادو هما النواشف اللي درناهم مع بعضاهم، نخلطوهم هكا شوي ومن بعد نبداو نزيدو لهم الماء. الحق تاع ربي انا ما خليتهاش يعني تقعد ياسر تخمر. نتوما ماذا بيكم كيف تعملوها خليوها شوي ترتاح، حتى 3 سوايع. على قد ما ارتاحت على قد ما الخميره تاعكم تتفاعل وتجيكم خير وخير. لهنا والله ما نعرف واش رحت ندير. المهم درك نرجع معاكم حتشي ونخلطوا المكونات كما قلت لكم هادم، ونبداو نزيدو الماء. تانا يا البنات aussi خميرة الحلويات نديرهم في زوز انا فاها، ماذا بيكم تعملوها مع الاول. انا لهنا je pense نسيتها، je pense حطيتها مع الاخر. ها هاي جبت حطيتها mais نسيتها. هي normalement من الافضل تحطوها درك بعد مع النواشف، به هكا يتخلطوا النواشف مع بعضاهم وتتفاعل. شوفوا لي هنا غلطت، حطيت الماء، mais normalement حطوا الخميره، نتوما حطوا كلش النواشف مع بعضاهم ومن بعديك زيدوا لها الماء. الماء حطيت كيما تشوفوا هكا زوز كيسان ماء معمرين، ماء عادي ما يكونش سخون ما يكونش بارد ياسر. لهنا زدت جبت حطيت بحدايا الكاس الثالث، قلت الا كان ناقصه نزيدو لها. نتوما تشوفوا قوامها تكون شوي جارية هي، وعلى قد ما تكون هكا جارية ماهيش عاقده ماهيش ثقيلة ياسر، على قد ما تجيكم خفيفة وملاحه. لهنا جبت الخلاط تاعي راح نخلطها. كما قلت لكم يا البنات نخلطوها مليح مليح، حوالي حتى 5 دقائق، l'essentiel حتى تشوفوا الخليط تاعنا تخلط ولا lisse وما توليش فيه الحبيبات هذيك. التم نحبسوا على التحريك، على تخلط بالخلاط هذا. لهنا لقيتها ناقصه زدت الماء. لازم قلت لكم تكون هكا جارية، على قد ما تكون جارية على قد ما تكون اخف. فهمت وين كان عقلي. شوفوا لي الخميره قدامي وما حطيتهاش، نسيتها. ها كيما هكا راني كملت 3 كيسان كاملين، و bien sûr نخلطو هكا مع الاول قبل بيدينا، مانيش قاعدة نضرب بالخلاط كيما هكا، parce que تولي تتنطر لكم. ماذا بيكم هكا حركوها هكا شوي ومن بعديك ابداو اضربوا بالخلاط تاعكم. لهنا normalement زدت رحت عمرت الماء، ديما تحطوا الماء بحداكم. كي يكون الخليط تاعنا ثقيل ياسر نزيدو الماء حسب الحاجة، parce que كاين كيما تعرفوا الفرينة والسميد يشربوا. ديما حطوا الماء بحداكم. شوفوا لي كيف ما هي، كيما هكا راهي معمرة حبيبات. على قد ما انتم تضربوا بالخلاط على قد ما هي تروح هذيك الحبيبات وتتحل. لهنا راني بديت نضربها. تعمل لكم هذيك الكشكوشة عادي، ما تخافوش منها، تجي خفيفة ووصفة ناجحة 100%. تولهوا بركة لهنا كانت قادرة تجي على جهة هادي تخمجلنا قشنا كل، mais الحمد لله. شوفوا لي ها هي الخميرة نسيتها، انا نسيتها درك، mais نتوما زيدوها في الاول، هاني قلت لكم باه ما يكون كاين حتى اشكال بربي. لهنا وزدت هكا خلطت شوي. شوفوا لي البنات لهنا صاي كملت خلطتها الكشكوشه هذه، ما تخافوش منها، بعد راح نخلوها ترتاح، راح تطفى هذه الكشكوشه. قلت لكم بعد ما خلطناها un bon moment نخليوها ترتاح على الاقل ساعتين ثلاثة باش الخميره كما تعرفوا هكا تتفاعل، و aussi كي تكون ترتاح العجينة تاعنا هذيك راهي راح تزيد تتقل شوي. donc اعملوا حسابكم parce que كيما تعرفوا راهي تشرب الفرينة والسميد يشربوا هذاك الماء. لهنا كيما تعرفوا قلت لكم كنت صايمه، دارت لي ماما ال flan هذا نحبو خلاه تاع crème dessert، يجمد من بعد يولي مليح، يعجبني خلاه، دارتهولي. لهنا النهار هذا انا ماما خرجت وروحت. لهنا كي روحت لقيتهم، بديت نصور معاكم direct، درت الغرايف ودارت كيما تشوفوا هكا ماما ال flan، و دخلت معاكم direct في التصوير تسمى. شوفوا لي الغرايف كيف ما لكان تتولهوا هكا كاين حبيبات صغار خلاص، هادوك تاع الخميره خاطرني غلطت ما حطيتهاش في الاول، حطيتها مع الاخر، بصح معليش هكاك وجاتني نتيجة لا باس بها. وشوفوا لي تانا كيفاه هكا كي شغل حكمت روحها، ما بقاتش جارية ياسر. لهنا راح نبدا نطيب معاكم. الحق تاع ربي انا ما خليتهاش ارتاحت ياسر باه نكونوا هكا واضحين مع بعضانا. انتم خليوها ترتاح كيما قلت لكم، تجيكم top du top. شوفوا لي الحاجة اللي راح تطيبوا فيها، احنا عندنا المراة هذا نطيبوا فيه، كاين تانا اللي يحب يدير هكا في مقلة ولا تيفال راهي تصلح لكم، باذن الله تصلح لكم وتجيكم ناجحة تانا. mais احنا عندنا المراة هذا نطيبوا فيه كلش، الحق تاع ربي طيب لنا très très bien، طيبوا فيه المحجوبه، نطيبوا فيه الفطير، نطيبوا فيه المسمن، نطيبوا فيه البراج، نطيبوا فيه كيما هكا غرايف، نطيبوا فيه خيرات ربي الكل، حتى الورق تاعنا نديروها فيه. الحق حنا خادمينه قبل. في الحجار، في المعمل تاع الحجار. جانا spécial تسمى هكا لينا، ويطيب لنا كيما قلت لكم très très bien. Sinon كيما هكا ابداو ديما الواحد الخطرة الاولى كيما هكا ديروا bien sûr ديروا تدهنوه بشوي زيت وتعملوا هكا وحده غريف صغيرونه باش تستيو بها برك est-ce que تتقلع لكم ولا لا، ولا كان لصقت واخده. Sinon الا كان لصقت راهي الخطرة الاولى برك، الخطرة الثانية sinon ابقاو ادهنوه مليح بالزيت، بربي ان شاء الله تطير لكم. لهنا كيما شفتوا راني جربت الوحدة الاولى، شوفوا لي الله يبارك هكا، ها طارت لي ليه ليه، جات تهبل تهبل الله يبارك ما شاء الله. شوفوا لي كيفاه منفجه هكا، malgré كيما قلت لكم ما خليتهاش ارتحت ياسر، هنا ليه ليه خدمتها même pas نص ساعة، تسمى الخميره ما تفاعلتليش مليح. على هديك انتوما خليوها ترتاح، باذن الله تجيكم خير من تيعي بياسر مرات، وتجيكم خفيفة ان شاء الله وتتنقبلكم هكا خير وخير. Sinon على العسل كيفاه نطيبوه، حنا عنا ماما طيبو بواحد الطريقة سهلة خلاه ويصلح لها. سامحوني على notification. قصيت المونتاج ورجعت معاكم. Je pense كنت قاعدة نحكي على العسل كيفاه طيبو ماما. قلت لكم تدي الكمية اللي عندها تاع السكر، الحق تاع ربي ما تعملش بكيال ولا حاجة، mais اي كمية عندها تاع السكر تحطها، مثلا كاس ونص والا زوز كيسان، تحطهم يتكراميلاو. Bien sûr لازم تبقاو تعسوا عليه وتحركوا فيه وما تقويوش عليه النار، لازم ما تغفلوش عليه، كون تغفلوا عليه راهو يتحرق لكم. قلت لكم تبقاو تخلطوا فيه حتى يذوب هذاك السكر يولي هكا كي الكراميل، و la couleur تاعو bien sûr dorée، ما تكونش هكا ياسر كلير وما تكونش ياسر foncée، تكون متوسطه بركة. بعد ما يذوب كما قلت لكم السكر تزيدوا له الماء، الماء واحد زوز كيسان هكاك ماء. Sinon حاولوا تبعدوا عندكم على رواحكم، حاولوا تبعدوا كي تصبوا الماء parce que هكا يولي كي شغل يطشطش هكا au cas où تتحرقوا، حاولوا تبعدوا juste قربوا يديكم صبوا الماء وبعدوا. من بعديكا راح تلقاو اي حاجة، مثلا كنتم حاطين مغرف ولا حاجة راح تلقاوها لاصقه في هذاك العسل. السكر المكرمل تبقاو من بعديكا تخلطوا هكا بشوي بشوي حتى يذوب لكم خلاص هذاك السكر المكرمل. بعد ما يذوب تخليوه يغلي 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 يغلي، تحسبوا مثلا بعد ما يذوب هذاك السكر 10 دقائق ربع ساعة، وانتوما والكمية، ما نجمش نعطيكم قد قد، انتوما والكمية اللي عاملينها، وانتوما وحسب شكل النار اللي محطينها. Donc كي تكون كمية مثلا كيف اللي عملناها احنا في الفيديو اللي فات ربع ساعة نار متوسطة تقللنا هداك العسل، وقلت لكم كي يزيد يقعد يزيد يتقال اكتر واكتر. وبرك هذه هي طريقتها السهلة ماهله، ما فيهاش ياسر تعب، ما فيهاش ياسر تخدام هكا. كاين ياسر يحطوا السكر ومن بعد يزيدوا الماء، من بعد يستنوا، من بعد يزيدوا السكر وتخربيط ياسر. Donc هذه طريقه سهلة تاع العسل وما تعيش ياسر في الخدمة تاعها، ليه ليه يوجد. شوفوا لي هنا الكعبة الاولى اللي طابت malgré الكعبة الاولى، وشوفوا لي كيفاه منفجه وتهبل كيف الشهده. وكون خليتها ترتاح ما نحكي لكمش كيفاه تجي مش طبيعية. بربي ان شاء الله نعاودها معاكم في كارها وكل نارها وتشوفوا لي كيفاه تجيني كي الشهده. الحق تاع ربي هنا اختي هي اللي قاعدة تدير فيها، ديرها على الكيف الله يبارك. Même قلت لكم ماهيش يعني في الوقت المناسب، mais جات تهبل، خفيفة وبنينة وتشهي تشهي. وريت لكم الكعبات تاعنا، وريت لكم لهنا تاعنا الجاري كان طاب. لهنا كنت راح ندير لاختي هكا، راح توكل غرايف. درت العسل ودرت شوية زبدة، نخليهم هكا يذوبوا مع بعضهم ونسقيو، sinon كاين وحيد يذوبوا غير الزبدة ويرشوها بالسكر ويوكلوا. حنا الحق تاع ربي، شوفوا لي العسل كيفاش ثقيل تاع ماما، يهبل يهبل. قلت لكم كاين وحيد يعملوهم غير زبدة وسكر ويوكلوا. حنا الحق تاع ربي نحبوها، انا واختي نحبوها عسل وزبده، mais ماما تحبها زبدة وسكر. انا ما تقنعنيش بالسكر، ما نكذبش عليكم، نحبها هكا مبلوله ومعمره عسل باش نجم ناكلها. شفتوا لي الكعبة تاع الغريف وش مليح، شوفوا الله يبارك، تهبل تهبل. Sinon راح نقول لكم حاجة، لكان تحبوها انتوما، كي شغل كي تقعد كي تحطوها هكا كعبه فوق كعبه تفسخ لكم على الكعبة اللي تحتها، وكو ما تحبوهاش فاسخه هكا بلا couleur marron هذاك على الكعبة اللي تحتها، انتوما واش ديروا كي طيبوا كعبه، الكعبة اللي وراها حطوها على الوجه تاع الاخرى، هكاك تيفيتيو الفسخين تاع الغريف على بعضها. ما نحكي لكمش لهنا الهبت صوابعي تشوشتو رصت لي في ال congélateur مبرد فيهم. سخنت المغرف وما تولهتش الهبت، معليش. شوفوا لي الغرايف الله يبارك ما شاء الله، تشهي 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 بنينه. واش نحكي لكم والله عاودت اشتهيتها دركا. هنا كنت راح نفطر، فطوري المتواضع. هنا دن المغرب صاي، هذوك كعبة بوراك، شوي سلاطة جاري دقلة، والحمد لله يا رب العالمين. هنا قاعدة نتفرج في السبوعي، ولهنا حطيت هكا شوية زلابية مع قهيوة نرجع مخي راسي بيهم. وهذه هي، شوفوا لي الغريف واش تهبل. Sinon تانا باه ما يبسولكمش الحواشي تاعها غطيوها papier cellophane، تقعد لكم كيما راهي، وحطوها في الفريجيدير حتى وتحطوها في الفريجيدير ما تيبسلكمش، تقعد كيما راهي. هنا زلابيه ما نحكي لكمش واش عجبتني، حلو جديد بعد رمضان وداروها جديدة وبنينه بنينه مش normal. يا ريتنا ديما نلقاوها كيما هكا جديدة. هنا قاعدة راح نشرب معاكم قهيوتي. لهنا من بعديك خلاف السهريه جيت راح ندير غرايف راح ناكل. تهبل تهبل تهبل. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم يا ربي. ولكن وصلتوا للدقيقه هذه من الفيديو، نتمنى ان شاء الله تعملوا لي abonner، خاطر ياسر قاعدين يتفرجوا ما يديروش abonner. Please بنات ديروا لي abonner، فضلا وليس امرا. ديروا لي تانا j'aime، كتروا لي من les j'aime، ربي يعيشكم، باه يطلع هكا الفيديو تاعي وما تشجعوني. Sinon زيدوا لي commentaire اللي تقدر اكيد، وفعلوا الجرس باه يوصلكم كل جديد. عييت من الهضرة. هنا راح نعاود نسخن العسيله ونسقي كعبة الغرايف. الله يبارك ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها parce que وصفة تستاهل انه تجربوها، مليحة ياسر. وما بقاش ياسر على نهاية الفيديو تاعي معاكم لنهار اليوم. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفة اخرى، ونخليكم بخير وعلى خير، و bye bye.